دي مشاركة محبة للمسيرة، أولا احترام للمسيرة، ثانيا مناسبة باش يمكن لواحد المغاربة كلهم يتعرفوا بواحد الميدان ديال الهواية اللي عندها واحد الامتياز. ما هو كل واحد كيرمم مسيرة إلا عندها تاريخ 1930 1940، كيكون كلهم عندهم تاريخ، والتاريخ مهم بزاف. هاد كتكون كل سياره عندها تاريخ ديالها، حصه ديالها. جا داك الشيء، جا باش نقول لك مباشره بدون ما شعرت دخلت الميدان. هادي صنع 1935، عندها دابا 84 سنه، وخديتها بصراحه بواحد الحاله لا يرثى لها، ولكن بشوية حسنتها وزينتها بحال اللي كتشوف. لهنا باش نشاركوا في هذا الملتقى، هذا في هذه المناسبة الكبيرة ديال المسيرة الخضراء اللي دابا عندها 44 سنة، وحاولنا باش نشاركوا بها في سيارة عتيقة اللي فايتها هاد السن هادي. بالنسبة لهاد السيارة هادي مرسيدس 1958، وهادي تريومف اللي العمر ديالها قد المسيرة الخضراء حتى هي في العمر ديال مع 1975 تاعي المسيره الخضراء. وعندي وحده اخرى تاعها، واحد الطروه شوفوا تاعها مشارك بها، راه هي تما كايت تاعها موديل 76. هذا حب كبير، زعما ارتباط، وفهمتي بالضبط التاريخ ديال هاد السيارات هادو. ما يمكنش الواحد يشوف هاد الطوموبيلات وما يعتقهمش، واخا في التكاليف ديالهم صعيبه شي شويه وهذا، وتنحاولوا ما قدرنا باش نحافظوا عليهم. عندنا شويه المشاكل بحال دابا بالنسبه هاد لي بلاك ديالهم، خصهم يرجعوا للبلاك. دابا هادي عندها بلاكه ديال 40 وما داروا لنا الترقيم جديد، تنتمناهم الله باش يردوا لنا الترقيم السابق ديالها، حيت باتريمون ديال البلاد الحمد لله خصها تبقى بالترقيم السابق ديالها، ويشوفوا هاد الضرائب اللي تنخلصوا عليهم، دير لهم واحد حاجه. هاد الطوموبيله تخلص عليها 8000 درهم 3000، حرام وتتخرجها مره في الشهر، مره في العام، فهمتي، في العام وتتوجد لها المناسبات. خصهم يكون عندهم اعفاء شامل. حتى الصيانه ديالها صعيبه شويه، تطلب فهمتي، راه كلها غير باش توجد هاد الطوموبيلات هادو اليوم، واللي خصها تنوض وخصها تخرج بها وتشوف شنو خاصها وديها للمعلم هذا باش عاد نجيبوها. حنا تنحاولوا هاد الاجيال ديالنا، الوليدات ديالنا تما باش يشوفوهم ويشوفوا فين ركبوا جدودهم والوالدين ديالهم. لا والو، ما كاينش معنا حتى دعم، وتنتمناو الله غير الدعم ديالنا، غير يعفيونا من هاد الضرائب ديالها، ويعاونونا بالنسبه لهاد البلاك ديالها، يردوا لنا هادشي اللي تنطلبوا منهم، حيت الطوموبيلات بحال هادو خصهم يبقاو تحف بحال اللي كانوا. سيركي.